السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مباركة طيبة وعيد مبارك سعيد وكل عام وأنتم بخير. عدت إليكم من جديد في حلقة جديدة ودرس جديد، وأعتذر دائما على هذا التأخير نظرا لبعض الظروف. أفضل فكرة لرسم الجبال بالطريقة الاحترافية بالفرشاة وألوان الأكريليك. في البداية غنبدأ بالتلوين. اللون الأزرق تيركواز، درت فيه الأخضر والاصفر والابيض. شوفوا درجه اللون. غنحاول نقسم اللوحه الى قسمين، الفوق غيكون سماء والتحت غيكون بحيره، وحاولوا ما امكن تركزوا على درجه اللون. الان ضفت اللون الاخضر لتحت مباشره باش نقسم اللوحه في هذا اللون الاخضر، ويكون تدرج لوني على التيركواز. ثم نبدا لون اخر لتحت في البحيره. زدت في الازرق واحد الدرجه ديال الاسود خفيفه مع الازرق والاخضر، عطاني تيركواز يميل الى الازرق. وهذه كلها تركيبه واحده ديال الالوان كيف ما شفتوا. غندير الوسط درجه ديال اللون، وفي الجوانب غندير درجه اخرى تيركواز الى الاخضر. حاولوا دائما تفهموا معايا هذه التركيبه، ولا باس باش نذكر بها. هي خليط من اللون الازرق والابيض والاخضر مع اضافه للاصفر باش يعطيني درجه اخرى للون التيركواز. وانتم كتشوفوا دابا التركيبه اللونيه ديال مجموعه هاد الالوان اللي كتشوفوا مختلفه. لتحت في لون السماء كاين تيركواز خفيف، ولتحت في البحيره كاين تيركواز يميل الى الازرق، الجوانب تيركواز يميل الى الاخضر، باش ندير كوكتيل ديال اللون التيركواز ما بين لون السماء ولون البحيره. نبدا التخطيط ديالي عباره عن جبال وصخور غتكون مالئه الافق ومالئه المنظر ككل. شوفوا الطريقه ديال التخطيط، لون ازرق واسود خفيف. كنحاول نخفف اللون باش منين نلون باش معالم الخط ما تبقاش تظهر ليا في المنظر ديالي، وتوزع الالوان بدقه في المنظر الطبيعي. الجزء ديال الجبل الاول على اقصى اليسار، شفتوا التركيبه ديالو شاد تقريبا كل الجانب الايسر. نزيد جبل وسط اللوحه غيكون في خلفيه وغيكون بلون مختلف بطبيعه الحال، لان الالوان هنا التركيبه ديالها غادا تخضع دائما كما هو معروف لقانون الظل والضوء والانعكاس. بقات لي الصخور والجبال على اقصى اليمين. غادي نخلل هاد الجبال باشجار غتكون وسط التركيبه ديال الجبال، وغادي تشوفوا كيفاش غادي نوزع الاشجار بطريقه رائعه. نبدا الان في تلوين السحب. غنوزع اولا لون خليط من البنفسجي والازرق والابيض، وشوفوا فين غنوزعوا والطريقه باش غنوزعوا. كانني غنلون، غندير تلوين، نحاول ندير طبقتين ديال اللون. غنضيف الابيض لهاد التركيبه قوي الفوق، وغنحاول نضيف ليه البنفسجي والازرق على اقصى اليمين. شوفوا الان كيفاش تغير اللون. غنوزعوا بطريقه بسيطه وبلا ما نصنع الموتيف، ولكن في الاخير على الجهه اليمنى غادي نحاول نبدا نوزع في الموتيف ديال السحب، من بعد نعطي الاضاءه. لاحظوا الان كيفاش غنبدا نكون في التركيبه ديال السحب. الان غادي نبدا نخرج بسحب افقيه كيف ما شفتوا، ونداخل ما بين اللون باش يعطيني موتيف ديال السحب، ونعطي اضاءه باللون الابيض. الان غادي نبدل الفرشاه ونعطي اضاءه باللون الابيض. وهذا اللون ابيض ماشي وردي، لان الانعكاس ديال الضوء، ودائما استسمح على يعني هاد الدرجه ديال التصوير لانني خصني نضبط الاضاءه. لاحظوا اللون هو ابيض ماشي وردي. من الفوق غادي نحاول نعطيه الاضاءه لهذا اللون البنفسجي والازرق والابيض. شوفوا الفرشاة وشوفوا اللون وتوزيع هذه الاضاءه في التركيبه ديال السحب اللي كاينه في خلفيه الجبال. وكيف ما قلت من قبل، هذه الالوان غادا تخضع دائما للاضاءه والانعكاس. شوفوا التركيبه اللونيه اللي خدام بها الان والاتجاه ديال الاضاءه بالنسبه للسحب. نحاول نعتمد على جهه واحده غيكون فيها الانعكاس، لان في الاصل السحب في خلفيه الجبال
ما عندهاش اللي غطيها وما عندهاش مثلا اللي غيظللها، بالتالي غتعطينا الانعكاس بحكم الوضعيه ديالها في السماء. حنا عندنا الانعكاس هنا الضوئي على الجهه اليسرى من الفوق، بالتالي كاع الاضاءه كلها من الفوق كيف ما كتشوفوا الان. نحاول نكرر العمليه ديال التوزيع باش ما نخليش شي مواطن فيها الظل وهي فيها الاضاءه في الاصل. لاحظوا التكرار ديال عمليه الاضاءه باش نختم السحب ونبدا التركيبه اللونيه ديال الجبال، اللون الاسود والازرق والبنفسجي. شوفوا دائما درجه اللون، لاحظوا معايا درجه اللون مهمه، لان التوزيع الاول ديال الوان الظل هو السر في الضبط وفي اتقان المناظر الطبيعيه. وكما اقول في هذه السلسله ديال الدروس دائما الطريقه الاحترافيه لرسم المناظر الطبيعيه. شوفوا التركيبه اللونيه وشوفوا التوزيع بفرشاه الانجلو. غنحاول نلون الجبل اللي في الخلفيه، غيكون خلفيه ديال هاد الجبال وكاع الجبال اللي محاذيه للسحب غتكون خلفيه في هذا المنظر الطبيعي. تركيبه لونيه رائعه فيها الاسود والازرق والبنفسجي. الان غنجيب اللون البني اللي دمجت فيه الاحمر والاصفر اوكر مع البنفسجي والاسود. ومره اخرى شوفوا معايا درجه اللون، وغادي نحاول دائما نغير اللون مره باش ما تكونش عندي تركيبه واحده، لان الانعكاس كما اقول واكرر في جميع المناظر الطبيعيه كيلعب دور مهم في تاسيس الالوان ديال الظل. شوفوا الان درجه البني كيفاش غيرته باضافه الاسود والبنفسجي على نفس الطبقه اللي درت في الاول، ثم نخفف طبقه باضافه الاحمر والاصفر. وغنمشي على هاد النسق على طيله هاد السلسله ديال الجبال اللي كتشوفوا فيها والصخور. غنحاول دائما الجزء اللي على اليسار غنديرو بلون، والجزء اللي على اليمين غنديرو بلون. كيف ما كتشوفوا غندير اليسار لون غامق بني غامق باضافه الاسود، وعلى اليمين بني فاتح باضافه الاحمر والاصفر دائما، لانني كنهيئ الان في الوان الظل. والوان الظل خصني دائما نهيئها في الاساس ديالها على التركيبه اللي غتكون من بعد، كل لون ياخذ المكان ديالو، لان هذا دليل على ان الاضاءه راها باينه والظل راه باين. مني غتجي الاضاءه غتجيبي لون افتح من الاول، بالتالي غادي يعاونني لون الفراش اللي كاين لتحت في اظهار الوان الاضاءه. حاولوا تفهموا معايا هاد الخصيصه. شوفوا كيفاش كنوزع الان على اقصى اليمين بالنسبه لهاد السلسله ديال الجبال غندير بني كذلك، ولكن بني يوحي الى لون اصفر اوكر، ونحاول ندخل فيه اللون اسود قوي على الجهه اليسرى. بالتالي غيكون اللون ديال العمق اعمق واقوى من الالوان الاولى. دائما خصني نغير ونلعب بالالوان. نمشي للجبل اللي في الخلفيه غندير فيه نفس التركيبه اللي درت في اللون اللي في الخلفيه، لان هذا كيف ما قلت في الاول حتى هو خلفيه في المنظر. غندير اللون الازرق والبنفسجي والاسود. بطبيعه الحال كنضيف اللون الابيض في كل تركيبه، لان دور اللون الابيض هنا كيعطيني الدرجه ديال اللون اللي باغي نختار، هو بمثابه فاتح للالوان، بالتالي كناخذ به الدرجه اللي كنبغي. واللون الاسود راه كتعرفوا بانه قوي كيقتل الالوان، ما كيتفتحش الا لا ضفت ليه اللون الابيض. شوفوا التركيبه الان ديال اللون كيفاش كتعطي تقريبا بحال الجبل اللي في الخلفيه الاخر. غنضيف كذلك لون اسود على التركيبه الاخرى باش ندير جبل محاذي للجبل الاخر. على الجهه اليمنى غنمشي على نفس النسق لون بني ولكن بدرجه اخرى. شوفوا الدرجه الان ديال اللون بني فيه الاحمر والاصفر اوكر والبنفسجي والاسود وكذلك الابيض، ولكن الدرجه مختلفه على الجهه اليسرى. غنحاول ندير نفس الطبقه ما بين الوسط على الجهه اليمنى وعلى الجهه اليسرى، ولكن الوسط غندير بني قاتم. شوفوا
البني الآن قوي، فيه كذلك تقريبا 4 ألوان: الأسود والبنفسجي والأحمر والأصفر. ثم الفوق غندير اللون أسود وأخضر وبنفسجي باش تكون أشجار الفوق كلها أشجار غدا تخلل هذا المنظر الطبيعي ديال الصخور والجبال، باش تزيد لهذا المنظر جمال قوي. لتحت كاينه احجار وصخور، غنديرها باللون اسود وبنفسجي واحمر خفيف. ولاحظوا التركيبه ديال الالوان دائما راه نفس العائله، ما كنخرجش على التركيبه اللونيه اللي كنختار في الاول. كاين تغييرات طفيفه ولكن دائما كنرجع للاصل اللي هو عائله الالوان اللي كاينه في المنظر الطبيعي. غنوزع لتحت هاد الصخور تكون لاصقه على الجبال اللي متوازيه وطويله وعميقه في هذا المنظر الطبيعي. وشوفوا التركيبه ديال الالوان كيفاش كتبان مجرد ما نبدا نبني في الوان العمق والوان الظل. دائما كما اقول الاساس هو الوان الظل. راه الا عرفتوا كيفاش توزعوا الوان الظل راه غادي تمشيو في المناظر الطبيعيه بقوه وباحترافيه. التوزيع يكون معقلا ونحاول نختار في كل جزء اللون اللي كيليق به. كاين هناك انعكاسات كتكون انطلاقا من الوان الظل. انتم كتشوفوا الان كيفاش كتكون التركيبه ديال الوان الظل في البدايه. نبدا الان نوزع في اشجار بطبيعه الحال غادي نبني لها الوان الظل ديالها، اللون الاسود والاخضر. شوفوا الدرجه ديال اللون. غادي نحاول نتخلل وسط هاد الصخور والجبال باشجار، يعني غنتعمق داخل هاد الجبال ما بين ثنايا الجبال وسط الفوق باش نغني هاد المساحه، لان هاد المناظر هكذا هي فيها هاد النوع ديال الاشجار ومليئه بالاشجار والحشائش داخل هاد الجبال. اللون الان غادي نحاول نلعب به، اللون الاسود والاخضر غنلعب به، يعني غنضيف الاسود احيانا ونضيف الاخضر احيانا باش نزيد عمق لهاد الاشجار في زوايا ونفتحها في زوايا اخرى. وحاولوا تلاحظوا معايا طريقه التوزيع ديال هذا اللون والمناطق اللي غادي نوزع فيها اللون وكيفاش غيلعب الدور ديالو هذا اللون في المنظر الطبيعي. الان هذه التركيبه ديال لون الظل كيف ما قلت. من بعد غادي تشوفوا كاع الدور ديال الالوان اللي كنوزع هنا وكيفاش غادا تترجم الى جمال في هذا المنظر الطبيعي. ولاحظوا التوزيع راه بفرشاة الانجلوم. ممكن تستعمل فرش اخرى ما تكونش غير كبيره باش تعطيني الزوايا الضيقه. هنا للتذكير اللوحه مقياس 55 سنتيمتر على 33 سنتيمتر، لوحه صغيره، لذلك دائما الفرش نختارها صغيره. شوفوا توزيع الاشجار الان. غادي نحاول نغني المساحه الفوق ديال الجبال باشجار اللي غادا تعطيني حتى الفارق ما بين الخلفيه ديال الجبال والاشجار. كيف ما كتشوف التوزيع دائما غادي نكرروا ونعاودوا باش نغني المساحه. كيف ما قلت المساحه ديال الجبال. الان غنلون الجزء اللي باقي ما تلونش باللون بني بنكهه البرتقالي، يعني بني وبرتقالي الفوق. ونبدا بالتوزيع الوان الضوء في الجبل الاول من حيث انتهيت. غنبدا الان غادي نخفف هاد الالوان البنيه باضافه، حاولوا ما امكن تحفظوا معايا التركيبه اللونيه ومراحلها وكيفاش كنبدا نوزع فيها. الان غندخل على نفس اللون البني لون برتقالي، يعني فيه الاحمر والاصفر مع اضافه للابيض. شوفوا كيفاش غنبدا نوزع الان في الاضاءه. ولاحظوا معايا الفرشات والطريقه ديال توزيع اللون وكيفاش كنسطح الفرشات باش ندير الموتيف. هذه المرحله الاولى ديال التوزيع. المرحله الثانيه غنضيف اللون الاصفر ونبدا عموديا بخلق وصنع موتيف اخر غادي يحدد لي كذلك التحديدات ديال هاد الجبال والصخور. لون اصفر اوكر مع اللون برتقالي. الفوق غادي نوزع نفس الطبقه ديال اللون بخطوط عريضه كيف ما كتشوفوا على الجوانب، ونحاول نخدم بالفرشاة وهي مسطحه. ننتقل للجبل الاخر لانني من بعد غنرجع للجبل اللي بديت به باش نضيف الوان اخرى غتعطي لي الاضاءه والانعكاس والوان عمق اخرى
وغادي تشوفوا التفاصيل. الآن ضفت على اللون البرتقالي لون أحمر مع أبيض باش يعطيني برتقالي بنكهة الوردي. كيف ما كتشوف دائما نحاول التركيبة ديال اللون نبدلها. كما قلت راه هاد الألوان خاضعة للانعكاس الضوئي في المنظر الطبيعي، بغينا ولا كرهنا، لأن الألوان أصلا في المنظر الطبيعي ما تقدرش تختار لون واحد يكون موزع في أي منظر، ضروري تلقى يعني ألوان شتى. لذلك خاص تكون عندك دقة الملاحظة في اختيار الألوان، وهذه غالبا ما كنقول للأحباب يكون عندك دقة اختيار اللون. شوفوا التوزيع الآن ديال اللون الأصفر على الجوانب بطريقة عمودية. ولا كنتوا وصلتوا معايا لهاد الدرجة من الفيديو ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك لكي يظهر الفيديو في الخوارزميات ديال اليوتيوب. ودائما أشكر أحبابي على التواصل والمحبة والتشجيع. الآن غنبدأ مرحلة أخرى من التوزيع، غنبدأ باللون البني. رجع اللون البني اللي دمجت فيه اللون ثلاثة الألوان أحمر وأسود وبنفسجي. شوفوا طريقة التوزيع الآن بالفرشاة الأنجولو كيفاش غنبدا ندخل هذا اللون وسط هاد الجبال باش نزيد عمق ونزيد لون آخر غيعطيني ظل آخر واتجاه آخر من التفاصيل. وشوفوا هاد التركيبة ديال الألوان كيفاش كنخدم بها، وكيفاش ممكن نعاود نكرر نفس اللون فوق اللون الآخر. علاش؟ لأن الألوان تقتل بعضها البعض. حينما كنبداو نوزعوا في الألوان أحيانا لون كيغمق على لون، لذلك خصنا نشوفوا المواطن ديال الألوان اللي خاصها توزع ونحاولوا نكرروها. ونحن نرسم، حاولوا نصلحوا أخطأنا ونحن نرسم. كما قلت عديد من المرات دائما أنا أرسم وكنصلح في الخطأ ديالي دائما. ولا سولتوني على الأخطاء هنا هو عدم ظهور اللون البني بهذه الدرجة. الآن راه كندير في بني بدرجة أخرى. علاش؟ لأنني خصني نبين اللون البني على الجوانب باش تظهر الظل ويظهر الإضاءة. لتحت غادي نبدأ توزيع لون بنفسجي ورمادي وبرتقالي على الصخور. وشوفوا الآن اللون البنفسجي مع الأبيض والرمادي كيفاش غنوزعوا بفرشاة الأنجولو على هاد الصخور اللي درتها في الأول لون ظل فقط. غنلتمس ديما الإضاءة ونضرب ضربات من الفوق باش تبقى لي الإضاءة ويبقى لي الشكل ديال الصخور والأحجار باين من الفوق فقط. لتحت غتبقى النسبة ديال الظل باينة وواضحة. غادي نوزع عليها لون اخر باش نعطي لي انعكاس في هاد الزوايا من الصخور. شوفوا اللون كيفاش نساجم لون رمادي وبنفسجي وابيض بضربات خفيفه من الفوق. الان اللون اصفر مع الرمادي. غنوزع الان البني كذلك بطبقه اخرى يعني فيه الاحمر والاصفر. ثم نضيف الان اللون الابيض. غنبدا نضيف اللون الابيض مع لون بني. ضروري غنضيف عليه اللون بني وبنفسجي باش نعطي اضاءه من الجوانب ديال هاد الجبال اللي كتشوفوا فيها. شوفوا لمسات، شوفوا الضربات الان اللي غتعطيني اضاءه في الجبل. نهود كذلك للصخور لتحت بفرشاة الانجولو، نوزع ضربات خفيفه باش نعطي يعني انعكاس ولسعه ضوئيه. كيف ما كتشوفوا دائما هاد الاضاءه خصني نلتمسها، الاضاءه الاخيره اللي كتكون بلون ابيض خفيف بطبيعه الحال مع ادماج للون الاصلي اللي هو البني. الان غنضيف لون بنفسجي وابيض وبني. شوفوا درجه اللون. غنبدا نضرب بفرشاه مسطحه الجوانب بشكل افقي باش يعطيني كذلك انعكاس. شوفوا هذا اللون وحاليا الانعكاس ديال لون السماء مع البحيره، بالتالي غادي يبدا يعطي شكل اخر من الالوان. ضروري تكون في هذا المنظر الطبيعي. وانا سبقت هذه الالوان باش نبين الانعكاس الاخير ونعطي الوان اخرى اللي غادا تبين العمق ديال الالوان. لاحظوا كيفاش كنوزع دائما طبقه ديال اللون ودرجه اللون بالفرشاه. غنضيف اللون البني مره اخرى باضافه الاحمر على البني، طبقه اخرى. هذه ماشي بحال الاولى اللي شفتوا. حاول دائما نغني الالوان في المناظر الطبيعيه
البني ندير لي طبقات والاصفر ندير لي طبقات. الا لعبت بلون واحد ما غاديش تعطيني الواقعيه في المناظر ديالي وفي العمل ديالي. ثم الان اللون الاسود غنحاول نأطر به الشكل ديال هاد الجبال من الجوانب، الحدود ديال كاع الجبال غندير اللون الاسود. وشوفوا كيفاش هاد اللون الاسود غادي يظهر ليا المنظر وغيبين ليا الشكل العام. ثم ندخل باللون الاسود في الصخور لتحت باش نعطيه عمق، لا ساعات فقط، ما غاديش ندخل باللون بمساحات كبيره. لاحظوا واللون هنا غادي يلعب دور في تحديد الشكل العام وغيعطي حتى عمق لهاد الجبال. وغتلاحظوا هاد الشيء في الزوايا اللي فيها الظل، مني غندخل اللون الاسود غيبين حتى اللون البني لتحت. كذلك غنحاول نعزل الصخور اللي في البحيره بهذا اللون الاسود. بطبيعه الحال راني ضفت ليه لون بنفسجي. وعمليه الادماج هنا اللي كندير بالاصبع ديالي ما هي الا يعني دقه توزيع اللون. مني كندمجو كيدخل في الالوان ما كيبقاش يبان، باستثناء بعض الضربات اللي خصني نتعمد. بحال الان غندير دي موتيف كيكونوا في الجبال، يعني تحديدات وبعض التضاريس ضروري خصني نخدمها بهذه الطريقه بدون ادماج. كيف ما كتشوفوا الان نحاول ندخل عمق باللون البني. راه ضفت الان على اللون الاسود لون احمر وبنفسجي وغندخلو ما بين الاحجار لتحت والصخور. وكيف ما كتشوفوا راه فرشاه الانجولو درجه، كيف ما كتشوفوا درجه واحده نفس الفرشاه كنخدم بها. الان غنمشي للجبال اللي في الخلفيه، غنوزع فيها البني والبنفسجي والبرتقالي والابيض. شوفوا درجه اللون، بطبيعه الحال راني ضفت لها نفس الطبقه ديال اللون اللي في الخلفيه اللي هي الازرق والاسود والبنفسجي. ولاحظوا كيفاش عطات. غنبدا نضرب عموديا وافقيا بخطوط خفيفه كيف ما تشوفوا، عمليه بسيطه باش ندير الموتيف. على الجهه اليسرى غادي نبدل اللون، غندير البنفسجي والابيض مع اللون اللي في الخلفيه اللي هو لون الجبل الاصلي. وشوفوا كيفاش عطى الان، لان هذا انعكاس اخر في الجبل على الجهه اليسرى غير الانعكاس اللي على الجهه اليمنى. بالتالي هناك تنوع لوني كما قلت، والقاعده هي يعني الانعكاس حاضر في جميع المناظر. الان غنمشي الجبل الاخر، غندير اللون البني واللون البرتقالي والاصفر والابيض. شوفوا الطبقه ديال اللون على الجهه اليسرى غندير بنفسجي وابيض ورمادي باش يعطيني انعكاس اخر للالوان. ولاحظوا التعدد اللوني في الجبل في الخلفيه، بالتالي غيعطيني اولا تنوع لوني، ثانيا غيحقق لي الواقعيه في المنظر ديالي. غنحاول ندير لتحت نوع من الضباب لتحت باللون الرمادي والبنفسجي. ثم نبدا نوزع الان اللون الاخضر في الاشجار اللي درتها فوق الصخور. شوفوا طبقه اللون الاخضر وشوفوا الفرشات اللي غنوزع بها، وشوفوا يعني الزاويه بالضبط فين كنوزع اللون. كنخلي نسبه ديال اللون الظل باينه باش تبان الاشجار ونشكلها كيف ما كتشوفوا. بالنسبه لطبقه اللون الاخضر ممكن ديروا اي طبقه بشرط تكون كما اقول دائما تكون تواكب وتناسب المنظر. هنا اخضر مناسب كيف ما كتشوفوا، ممكن نغيره الى اخضر اخر، ولكن طبقه اللون هنا ديال العمق ديال الاشجار هي اللي عطاتني الاتجاه ديال هذه الطبقه ديال اللون الاخضر. بالتالي كيف ما كتشوفوا راه الانسجام تام ما بين الاخضر اللي في الاضاءه وما بين اللون العمق. غنزيد نعطي عمق اخر للاشجار باضافه الاسود والاخضر مره اخرى. وشوفوا هاد اللمسه اللي غادي ندير وغنضيف الان كيفاش غتعطي لي المنظر. غتبدا تبان تفاصيل الجبال والاشجار حقيقيه كيف ما كتشوف، لان كل ضربه عندها قيمه في المنظر الطبيعي، وكل لمسه بطبيعه الحال غتكون لمسه واقعيه ومدروسه ماشي عشوائيه. بالتالي اي لمسه غنحاول نحققها بدراسه باش تعطيني اضافه للمنظر. كذلك في الخلفيه اللي في الجبل غنضيف اللون الاسود والازرق والبنفسجي. هنا الاسود باين لانني قويته باش ندير اشجار كذلك في الجبال اللي في الخلفيه، وبالتالي يبدا المنظر ياخذ الغنى ديالو اللوني ويبدا يبان
وتبدا الالوان تبان فخمه ولها قيمه في المنظر. ثم نوزع الاضاءه باللون اخضر. درجه اللون الاخضر هنا غيرتها لانها غتناسب لي اللون اللي في الخلفيه. ضفت لها الازرق اللي في عمق الجبال كيف ما كتشوفوا لون عمق الجبال، ضفتوا على الاخضر والابيض عطى الدرجه اللي كتشوفوا فيها. ولا حاولتوا ديروا مقارنه ما بين الاخضر اللي في خلفيه الجبال والاخضر اللي درتو هنا، كاين فرق. ثم غادي نخفف اللون ديال عمق الجبال اللي في الخلفيه بالازرق والابيض ونوزعوا. لاحظوا غيعطي واحد الاشعاعه ضوئيه في الجبال. لاحظوا كيفاش عطى اشعاعه وبانت الانعكاسات الضوئيه كيف ما شفتوا، لان الخلفيه دائما معرضه للاضاءه بشكل كبير. ثم غندير الابيض على الجوانب مع البنفسجي ونغني به الالوان وندير موتيف لتحت في الجبل واضاءه في نفس الوقت. ثم نوزع اللون الابيض في الخلفيه دائما ديال الجبال بلمسات فقط. نضيف الان اللون الاصفر والابيض على الجبال اللي في المقدمه ديال الصوره. شوفوا هاد اللمسه كيف ما قلت سابقا، شوفوا هاد اللمسه كذلك كيفاش غتعطي ترجمه للمنظر وغياخذ منحى اخر وغتشوفوا الجبال في شكل اخر. كما اقول وكما قلت كل اضافه عندها قيمه في المنظر، ولكن نعرفوا كيفاش نعطيو الاضافه تكون باحترافيه وتكون موزونه ولها قيمه. لاحظوا هذا اللون الاصفر في الجوانب ديال الجبال كيفاش غيعطي اضاءه للجبال هنا، وغيبين حتى اللون ديال الجبال والصخور اللي في المنظر ديالنا بضربات عموديه وفرشاه الانجولو. كندخل دائما في الخطوط اللي افقيه باش ندير هاد العموديه. هاد الضربات العموديه كتعطي منحى اخر. الجذوع الرقيقه اللي في الاشجار غنديرها باللون اسود واحمر وبنفسجي بفرشاة لسان الطير. نوزعها بحيث ما غتبانش لانها بعيده جدا، ونكمل ما تبقى من الحشائش والاشجار اللي في هاد الصخور دائما بفرشاة الانجولو. توزيع بضربات خفيفه. ولا لاحظتوا راه كنبدل طبقه اللون الاخضر. لتحت غنعطي لون اخضر غامق شويه، الفوق غيكون لون اخضر يعني مضيء في اللون الاصفر والابيض بقوه، لان الفوق معرض للاضاءه بطبيعه الحال. لتحت غنديروا لون غامق. ولاحظوا هاد الاشجار وهاد الحشائش كيفاش عطات لي المنظر. في الخلفيه غنوزع لون اسود وازرق غيبين كذلك الاشجار في الجبال اللور. لاحظوا ونزيد للاشجار عمق في الجبال اللي في الخلفيه ونعطيها اللون اخضر. لون اخضر كيف ما قلت راه غنضيف ليه اللون ازرق. غنمشي للجهه اليمنى للصخور غندير لون بني لتحت غامق. شوفوا كيفاش ضفت ليه اللون اسود وفتحته على الجهه اليسرى، يعني كاين تدرج هناك. باش نبدا في التوزيع الان غنجيب اللون الاصفر اوكر مع الابيض والبرتقالي، وشوفوا الدرجه ديال اللون. غادي نحاول ندير اضاءه هنا في هاد الصخور والجبال، وشوفوا توزيع هاد الاضاءه كيفاش غيمشي. يعني غيمشي على نوع هاد الصخور والجبال. ندير خطوط عريضه وخطوط عموديه ونبدا نقاطع فيها ونقاطع بها بشكل من التداخلات بفرشاة الانجولو. في الاخير غتشوفوا الشكل اللي غنحصل عليه. ضروري نخلي فراغات ما بين التقاء الالوان باش نحصل على واحد التداخل صخري غادي يبان لكم. والتكمله ديال هاد التركيبه غتكون على الجهه اليمنى بطبيعه الحال باش تشوفوا الشكل العام. نعطي اضاءه من الفوق ومن الوسط باش نحصل على شكل ديال صخور وجبال واحجار متداخله كلسيه. لون بني ووردي وبرتقالي رمادي كذلك وبنفسجي. غنبدا نرسم في احجار ولبنات متقاطعه. دائما نخلي الفراغات. شوفوا عمل فرشاة الانجولو والطريقه باش كنخدم. نضيف اللون الاصفر لتحت باش ندير تدرج لوني. ولاحظوا العمليه ديال التوزيع. نحاول ما نخليش الجزء اللي على الجهه اليمنى فارغ، نعمر كاع الاجزاء
ونخلي عمق للالوان. من تحت غنوزع اللون اللي بديت به في الاول اللي هو اصفر اوكر وبرتقالي وابيض، ومغلب هنا اللون الابيض باش يبان اضاءة. الا لاحظتوا الان الشكل بدا كيبان مبدئيا، من تحت احجار وصخور والفوق جبال صخرية كيف ما كتشوفوا. نوزع دائما باللون الابيض والبنفسجي والاصفر والرمادي، تركيبة كبيرة من الالوان اللي غتعطيني هذا اللون. نضيف اللون الابيض باش نعطي اضاءة اخيرة ويبان المنظر باشعاع واطلالة. لاحظوا هذه الاضافة ديال اللون الابيض كيفاش غتعطي لهذه الاحجار والصخور. كذلك على الجهة اليمنى لا ساعات فقط نحاول ندخل ما بين الخطوط باش نبين الاضاءة، نبين اللسعات الضوئية. والاحجار لتحت كذلك نوزع فيها اللون الابيض مع اصفر. شوفوا العمق ديال هذا اللون، وهاد اللمسه الاخيره اللي فيها اللون الابيض غادا تعطي اضافه اخيره للون الاضاءه باش نبين حتى الانعكاسات الضوئيه وتبان الالوان واضحه، لان الاضاءه مهمه جدا يكون فيها التدرج اللوني وكتغني المساحه. غتبقى لي واحد المساحات للون البني غنوزع فيها لون اخر، درت فيه الاحمر والبرتقالي والابيض والاصفر. لاحظوا التركيبه والطريقه ديال توزيع اللون بفرشه الانجولو، هذه غتعطي غنى. ضروري نخلي فراغات للون البني الاول. لاحظوا الان كيفاش بدات كتبان الاضاءات والعمق ديال الالوان. نوزع لون بنفسجي ورمادي باش نبين هنا الظل، لاحظوا. ثم نوزعه كذلك لتحت باش نبين النوع ديال اللون ديال الصخور لتحت والتنوع اللوني ديال الصخور. نوزعه كذلك في الجهة اللي فيها لون الظل في الخلفية ديال الجبال والصخور الصغيرة اللي شتو الصخرة والجبل الكبير. غندير فيه لون بنفسجي ورمادي مع بني وبرتقالي. غنضيف اللون البني الآن باش نبدأ في تحديد تفاصيل وتحديد الأشكال ديال هاد الجبال الصخرية اللي على الجهة اليمنى. شوفوا كيفاش كندير باللون البني وبفرشاة الانجولو. ندخل في اللون الاسود والاخضر الفوق اللي فيه الاشجار باش نعطي كذلك ايحاء، لان هناك خلفية ديال صخور اخرى واحجار. وندير عمق ديال اللون البني في الصخور والجبال الصخرية كيف ما كتشوفوا باش نحدد اللبنات والصخور والاحجار. لاحظوا هذا العمق ديال اللون كيفاش كيعطي الشكل، ضروري باش نبينه ويبان. اللون البني قوي جدا في تحديد معالم والتركيبة ديال الصخور والأحجار. الفوق كذلك دائما بفرشاة الأنجولو، وكنحاول دائما خطوط خفيفة فقط ندمجها بالأصبع باش يدخل اللون، ما نخرجش على النطاق ديال القانون ديالي، لأنني إلا كثرت اللون هنا البني غادي نغمق على كل شيء. الآن غادي نحاول نوزع اللون الأسود والأخضر مرة أخرى. ندير أشجار على الجوانب باش نغني المساحات الخضراء هنا في هذه الصخور. وغتشوفوا هذه الإضافة كذلك غتعطي لي المنظر اتجاه آخر وجمال آخر. شوفوا فين كنضرب اللون الأخضر والأسود باش نبدأ نوزع في الإضاءة ديال اللون الأخضر. هنا هذا العمق هذا كيساعدني بشكل كبير في إيضاح الألوان الخضراء. لاحظوا اللون الأخضر فين غنوزعه الفوق، ونحتفظ دائما بالنسبة ديال لون الظل. كذلك وسط هاد الصخور الفوق غتكون واحد الحشائش وأشجار غتغني هاد المساحة على الجهة اليمنى. دائما نوزع طبقة أخرى من اللون الأخضر. لاحظوا هاد اللون الأخضر مختلف على الألوان الأخرى. دائما التنوع راه حاضر، تنوع لوني حاضر. نحاولوا نحافظوا على الإضاءة فقط، أما التنوع ضروري غيكون في جميع الأشكال والمناظر الطبيعية. نوزع كذلك لتحت اللون الأخضر بنفس الطبقات اللي درتها الفوق، لأن الإضاءة ضاربة في الجهة اليمنى. الآن غنخفف اللون الأخضر في الجهة اليسرى بإضافة الأبيض، ونعطي إضاءة من الفوق
يعني خفيفة، إضاءة خفيفة. لاحظوا الآن كيفاش بان المنظر. كما أقول دائما كل إضافة لها معنى ولها اتجاه وتغير من المنظر بشكل كبير، بالشرط نحاول نحطها في الزاوية المناسبة. الآن غنعطي إضاءة كذلك للجهة اليمنى للأشجار والحشائش اللي فوق الجبال. لاحظوا بإضافة الأبيض والأصفر للأشجار، ثم نعطي إضافة أخرى باللون الأبيض وندير صخرة أخيرة باللون أسود وبنفسجي، ثم نبدأ نوزع في ظل في البحيرة. لاحظوا غنضيف على نفس الطبقة اللي كاينة في البحيرة اللي هي اللون التيركواز، اللون البنفسجي والأسود والأزرق، باش نعطي ظل في المياه. لاحظوا هذا اللون غادي يترجم لي البحيرة وغادي يعطيني حركة في المياه، غتبان تماما كيف ما غتشوفوا ظل. هذا انعكاس ديال الظل في البحيرة لتحت، غادي نوزعو في الاتجاه المناسب. لاحظوا الصخور، يعني الشكل الموازي للظل تحت تقريبا راه هو المساحة اللي في الجبال أو في الصخور. ثم نوزع الآن لون بنفسجي على الجهة اليمنى ونحاول ندمج إدماجة خفيفة للون في البحيرة. نحاول نوزع أمواج الآن باللون الأزرق وبفرشاة الأنجولو غندير أمواج، ونحتفظ دائما على اللون التيركواز اللي كان أصلي في البحيرة. غندير لون أخضر وأسود على اللون التيركواز على الجوانب، يعني على الجهة اليمنى، باش ندير انعكاس ديال الظل مرة أخرى. لاحظوا كيفاش غندير هاد الخطوط، خطوط مموجة متداخلة، غتغني لي هاد المساحة ديال اللون التيركواز بالظل كيف ما كتشوفوا. وراه اللون تقريبا مستمد أنا من اللون التيركواز، ضفت عليه اللون أسود وأخضر باش عطاه الدرجة. نحاول نداخل الألوان، هاد الخطوط اللي درتها مموجة نداخلها ونديرها موازية للصخور لتحت باش تعطي عمق. لاحظوا الآن بان العمق اللي في البحيرة. غادي نخفف اللون الأزرق بإضافة البنفسجي والأبيض باش نبدأ نوزع في إضاءة انعكاس ضوئي في المياه بفرشاة الأنجولو مرة أخرى. لاحظوا الخطوط الأفقية المموجة نخففها ونضيف لها اللون أزرق كذلك مخففة بالأبيض، ونحاول ندخل لها اللون الأزرق باش نغير من اتجاه اللون. لأن القاعدة الأولى اللي قلنا كل لمسة وإضافة في ركن في الزاوية ديال المنظر كتعطي انعكاس ضوئي. هاد المسألة حاولوا تفهموها معايا، إن ما يمكنش ندير نفس اللون نوزعوه هنا وهنا وهنا، خاصني ضروري نبدل من اللون. نفس الطبقة ديال اللون نقدر نضيف عليها لون آخر. شوفوا هنا كيفاش غيدخل لون أصفر أوكر وأخضر باش يعطي انعكاس آخر للألوان اللي كاينة في الجبال الصخرية الفوق. غتكون في المياه لتحت لون أصفر أوكر مع أخضر خفيف وزعته في البحيرة. ثم غنضيف اللون الآن الأسود والبنفسجي والأزرق باش نختم به المنظر ديالي، نعطيه هو الأخير باش ندير بعض الرتوشات والتفاصيل أخيرة غنهي بها المنظر الطبيعي. هذا كان عليا ندمجه ولكن ما دمجتوش وبان في المنظر نخليه، لأن في الأصل خاصو يتدمج هذا اللون ما يبقاش يبان محدد. اللون في الأصل خاصو يبين انعكاسات ديال الظل في البحيرة، بالتالي ندمجه. ولكن حتى بهذه الطريقة راه عطاني يعني معنى في المنظر وبين العمق في المياه وبانت حركة في المياه كيف ما كتشوفوا مياه متحركة. لذلك هذا الموتيف اللي درت عطى حركة في المياه وبين الحركة في المياه. تقريبا التفاصيل كلها درتها في المنظر. غتبقى لي رتوشات، غندير بعض القوارب باللون أسود، وقبل منا غادي نحدد باللون الأسود الفارق أو الفاصل ما بين الصخور والمياه، وندخل باللون أسود في عمق الصخور لتحت. ولاحظوا حتى هذه الإضافة غتعطي إضافة أخرى للمنظر. لاحظوا كما أقول دائما كل إضافة بالنسبة للفنان والرسام غتعطي شكل آخر واتجاه آخر للمنظر وإضافة رائعة للمنظر. غنضيف اللون الأسود على الجهة اليمنى بالنسبة للصخور باش نحدد العمق ديال الصخور وتبان الوضعية ديالها في المنظر الطبيعي.
لاحظوا باللون الأسود وبفرشاة الأنجولو. نحاول نحدد الصخور اللي موضوعة فوق المياه، وندخل بالعمق كذلك في الجبال، ورسم قوارب كيف ما كتشوفوا باللون أسود على الجوانب. وهذه آخر مرحلة غتكون في هذا المنظر الطبيعي اللي كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا منه وخديتوا المفيد، خديتوا بعض التقنيات، وحتى المنظر عجبكم، لأننا ممكن نوصلوا بهذه المراحل وبهذه التقنيات الأعلى المستويات ديال الاحترافية. بطبيعة الحال بغض النظر على الآليات والوسائل، أنا كيف ما كتعرفوا كنخدم بوسائل بسيطة في هذه القناة ديالي، يعني ما كنخدمش بصباغة احترافية 100% وبفرش يعني قيمة. ومع ذلك هذه ماشي حجج باش ما نبدعوش وباش ما نديروش مثل هذه المناظر. كنتمنى من الله مرة أخرى تكون الحلقة عجباتكم واستفدتوا من التقنيات. ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك ومشاركة الفيديو بين أحبابكم وأصدقائكم. عيد مبارك سعيد وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.